لقينا اليوم الاخت ديالنا فاتي كتعمل videos في اليوتيوب حتى هي، ما كرهتش تعاونوها، وحنا نخلي لكم القناة ديالها تحت في صندوق الوصف وعاونوها. بنت مزيانه. دابا تلاقيت انا بقات انت زعما تعمل شي فيديو ولا شي حاجة هيدا مزيانه هنايا. السلام عليكم، مرحبا بيا في القناة ديال محمد، وكنقول لكم كاملين كتشوفوا، كنتمنى انكم تدعموني في القناة ديالي، حيت الصراحة ولد الحومه هنايا والرجوله. وش نقول لكم، شكرا بزاف. هو كيصور vlog وانا تلاقيت بالصدفة، انا كنصور vlog. اي صدفة. كنتمنى انكم تدعموني، وشكرا محمد بزاف حيت قبل صراحة الله يطلع لي الفيديو ديالو، كنشكرو بزاف. حتى انا هذا الفيديو من يحطو في القناة ديالو غنبارطاجيه في la chaîne ديالي ان شاء الله، ومرحبا بكم معايا. عاونوها باش تبقى تعدل ال videos مزيونين، هي زعما كتعدل ال videos شوية بشوية، ما كتخلقش معلم، شوية بشوية تبقى تعمل لكم videos اللي كتعجبكم اي حاجة. ان شاء الله بينا، ان شاء الله كنتعلموا. طياب محمد ما ندموش معاه في الطياب، انا كنعرف كلمتي كسكس كلشي. المهم كنتمنى انكم تدعموني، ونهاركم مبروك وشكرا بزاف، وما تنساوش تعملوا like الفيديو باش يطلع اكثر. ولا like ولا ما بغاش شي واحد معنا تاع dislike ماشي مشكل. ماشي مشكل، من بعد يعرف كلشي يعمل like. داكشي اللي كاين. نهاركم مبروك، بسلامه. شكرا محمد. بسلامه. شوف الدنيا كيش عندنا مزيونه وهذه برشلونة ماشي فيديو مزيون وهذاك. انا اليوم كنصور vlog، وان شاء الله هاد ال partie هذا اللي تلاقيت فيه بالصدفة، من بعد ما يصيفطوا لي في الجيميل ولا شي حاجة نضيفوا الفيديو ديالي باش حتى اللي كيعرفوني ما كيعرفوش محمد حتى هما نيت يتابوناو عنده. وشكرا بزاف، نهاركم مبروك، bye bye. المهم السلام عليكم، غادي انا الصديق ديالي ماشي باسيو انا وياه بلاصة كاطيني هما الحد بنادم بزاف سميتو توريستا. توريستا بزاف توريستا بزاف. شنو كيعملوا هنا يا اخي؟ كاين كيجيو دابا مع الصيف راه داخل دابا، فهمت؟ دابا راه داخل الصيف. بصح عندك الحق. هذه المدينة واعرة صح. دابا راه داخل الصيف وسميتو، فهمت؟ وكتبقى تعمر القضية هنايا باش عاوتاني تختار البشر. اليوم الموضوع على السنترو، كيفاش المسائل تما، كيفاش تعوض راسك تما دخل. مرحبا معكم الدراري، معكم عبد الكريم هو الاول من سميتو التاورير، انت كتعرفوا التاورير من الجهة الشرقية اللي حدا وجده. المهم اصلي ريفي بعدا هي الاولى. انا كيفاش جيت لهاد الغربة هادي، كنت في المغرب وبقيت انا بوحدي دابا هنا في الغربة، ما عنديش la famille ولا شي حاجة، فهمت؟ بوحدي الله سبحانه وتعالى كما داخل السنترو. المهم كنت داخل المليليه ومشيت للسنترو، فهمت؟ لحقاش الضربة الاولى مشيت للبوليس عند الكوميساريه، هضرت معاهم، هضرت مع البوليس، قلت لهم بغيت نمشي للسنترو، قالوا لي حتى الغدا، فهمت؟ حتى الغدا وروح مع ديك الستة هكاك باش تكون القضية عامرة، باش تكون خاوية ولا شي حاجة باش تدخلوا، فهمت؟ المهم مشيت انا لواحد البلاصة دبرت فيها الناس، ومشيت للريسكي باقي ما عارف والو، بقيت كندور بحال هكا، فهمت؟ ايوا دابا ولات نشخصك ملي طلعتي من هنا اسبانيا، كيفاش الموضوع؟ النهار الاول في اسبانيا كيفاش؟ نزلت في فارماس ونزلت في سميتو موتريد. نزلت في موتريد، مشيت شدونا البوليس في ال port نيت national، داونا لواحد البيت habitation ديالهم في الكوميساريه، عطاو لي الماكلة وداك الشيء، فهمت؟ داونا من تما داوني لكرانادا، داوني السنتر. حق بصموك ضروري بصمة. وقالوا شحال باش على حسب العمر. حسب يعني بصموك حاجة وحده، كنت mineur راه عندك الزهر، ما كنت majeur انت والزهر ديك تقدر تطيح في شي قوري حتى الكره ولا انا sorry تعرف بلا ما نقول لك. انت والزهر ديالك، الا كنت mineur الحمد لله راك فهمت حمد الله، الا كنت majeur راه شوية صعيبة، ولكن ماشي صعيبة بزاف، غير شهادة السكنة تكون مقيم معاهم وساهل. يعني كيديروا غير شهادة السكنة، كيضرب 3 سنين كيهز الوراق ديالو، كيهز ديك ال résidence، فهمت؟ غير يضرب 3 سنين وتكون عنده شهادة سكنه ويكون مزيان، ما كيديرش المشاكل وما يشافرش وطريق، فهمت؟ ويكون مقيد عند المخزن عاوتاني شحال هادي. هو يدخل. صافي كما ديك 3 سنين غيمشي عندهم غيطلب ديك. دابا خصنا نسقسيو. يلا سير عمر. خصنا نسقسيو دابا. لا، ال centro دابا واش عامر ولا ماشي عامر؟ ال centro. كاين الناس اللي كيجيو من ال centro، انا النهار الاول كنت في واحد ال centro في مدريد وضربت تما شي شهر. ها. وما كنت كتبان لي برشلونه، فهمت؟ فهمت، باش انا ضرب دابا 3 سنين هنايا. العام اللي فات ضربت تما رمضان، ومني كملت داك الشهر جيت لمدريد. مدريد عاوتاني كذلك ضربت فيها شهر. احسن centro شكون احسن؟ لحقاش جينا نهضروا في هذا الشيء ديال السنتروات، اللي احسن هما اللي في مدريد، لحقاش هنايا سوا تشد راك عارف بلا ما نسولو. اي، فهمتك. فهمت؟ المهم مشيت لل centro ديال هنايا. ملي جيت لبرشلونة مشيت عندهم عاوتاني، ولاو خصموني من ال zéro، لحقاش هنا عندهم Mossos عاوتاني، ما عندهمش هذيك nacional. عندهم nacional ما كيستعملوكش انت، فهمت؟ باش راه سميتها كاتالونيا، دي عندها المخزن بوحدو، ودخلوني لل centro. المهم مشيت لل centro ضربت تما 9 شهور، كل عام وصافي. 9 شهور راه ضربت ما 9 شهور. خصك تكون مزيان وتكون كتسمع للدكاتره، ما تكونش كتاع باش تدرس معاهم، باش كاين دراري بزاف اللي داروا معاهم هاد المشاكل وخرجوا للزنقه، فهمت؟ خرجوا للزنقه ما كيسمعوش وكيشفروا عاوتاني، فهمت؟ ما كيسمعوش وديما المشاكل. المهم ضربت انا في centro، ملي ضربت ديك 9 شهور صافي قالوا لي راه كملتي mayor، راك مزيان، راك نجحتي زعما في الوراق ديالك راه. صافي مزيان. صافي عطاوني الوراق ديالي وعطاوني ال piso عاوتاني. piso، داك piso دابا. اه، عطاوني piso. piso عاوتاني باقي لي دابا شي شهر عاود يعطوني ال SAE، فهمت؟ piso راه تقريبا ضرب فيه تا هو عام. على حسب piso خصك تقول 3 سنين، ياك؟ 3 سنين. اه، 3 سنين حتى كتضرب حتى ل 21 عام، تكون عندك 21 عام، من 17 ولا 16 حتى ل 21 عام. 21. وكيسهلوا عليك الخدمه. كيسهلوا لك كل شيء. هي شنو هي المهمة ديالك؟ خصك انت تكون مزيان وتكون خدام العقل، لحقاش الا كنتي كتشفر، وكاين دري بزاف هنا كيبغيو يوسوسوك باش تدخل معاهم، كيعجبك داكشي ديال الشفار وداكشي ديال هكا. يعني ما ديواش في الناس. دابا هو كيجي واحد الدري كيكون مسقوط نيت، خارجين عليه. خارجين عليه، خصو كيبغي يخرج عليك. باش كيخرج عليك؟ كيعطيك كلمة واحدة كيخرج عليك، كيقول لك انت حشاي. زعما حشاي، شنو هي حشاي؟ زعما كتوصل الاخبار لل educadores وانت راه ما كتوصل والو، غير tranquille، وكيولي غير يدخلك في المشاكل. كتولي حتى انت معاه، صافي كتولي تكريسي معاه وتولي واحد اخر، ديك عاوتاني كتوصل معاه وصافي كيدمروا لك الاوراق ديالك، ما كتهز الاوراق لا. ونهار اللي غادي يخرج في الزنقة راه ما غاديش يعقل عليك هو. اسمع خوتي، النصيحة زعما. راه ما غاديش يعقل عليك هو، نهار تكمل mayor راه تخرج الزنقة، ما غاديش يعقل عليك. المهم غير هي بنادم، علاش قلت لك بنادم خصو يخدم العقل وصافي، فهمت؟ يخدم العقل وما يديهاش في بنادم اللي كيحسد. الحساده بزاف. اه، الحسد عاوتاني. اه، عندك الحساده بزاف هنا. شوف، كل واحد الله يشغل، الله يعاونو. الله يسهل على اي واحد. الله يعاون. حنا ما كنحسدو ما والو، حنا معقولين، ما كنقلب ديالنا ابيض، ماشي زعما. الله يسهل على واحد، الله يسهل على. هذا باينة في وجهه. لا. باينة في وجهه، وكاين بوليس بزاف هنايا. كاين البوليس. شكون دابا؟ شكون ملون هاد البوليس؟ شكون هما؟ راه دوك الدراري اللي كيشفروا، الدراري كيشفروا، وكاين عاوتاني دوك اللي شد القانون. كاينين جميع المواد الغذائيه. فهمت؟ اكثريا سميتو المغاربة ديالنا هما اللي داروا لنا. لا، كلشي كاين، كلشي كاين، مغاربه، جزائر. لا، كاين العالم. ماشي ولا غتقولوا زعما راه كاين فيه الدراري خايبين. واسبانيا ماشي جنه. آه، ماشي جنه، راه الغربة كاملة. حنا جينا باش نعوضوا الزهر ديالك. راه حنا المغاربه، حنا العرب، المهم راكم عارفين بلا ما نقولوا، مكروهين عند النصارى، كيعاملوا معنا مزيان الحمد لله. المهم احسن نصيحة اللي عطيتكم، راه ال centro ماشي تقولوا راه غتمشي تما ما نعرف شنو، راه كاين دراري خايبين بزاف، راه خصك تعيش. من تواضع لله. تعيش لي خير انت، فهمت؟ تعيش باندي، خصك تكون تواضع دائما. دائما تواضع دائما. واخا يجي عندك بنادم يقول لك لا راه انت منا راه الشاير، لا راه انت منا ما عرف شنو كدير، خصك تبقى تكريسي، خصك تبقى دير، خصك تبقى كله غير سير. الفرصة ديالكم كيعطيوها لكم في السيمانه، كيعطيكم باش تاكلوا. لحقاش هو عارف راسو خارجين عليه. بصح هادشي اللي كاين. المهم حنا كاين الجنة وكاين النار، فهمت؟ الشيطان كاين. كما قلت لك راه الحجر وطوب. الانسان راه مفروق. اللي بغيت نقول لكم انا هذا هو الواجب، بنادم بلا ما يغركم بحال الشيطان، فهمت؟ هو خاسر راسو غيجي يخسرك انت. صح، الشيطان. هو يسهل عليكم والله يسهل علينا ويسهل الجميع. من هنايا غنمشيو. من هنا، من هنا. هما كيعملوا مشاكل بزاف، يعني في الاخر ملي كيديوك ال piso راه كتجيك واحد ورقة بان واحد الاستدعاء، بحال شي حاجة بان انت مزيان او انت ماشي مزيان. اه، كيكون هما، فهمت؟ واخا انت كدير المشاكل هما ما كيقولوا لك شي. كيقول لك ايه تكون مزيان تأدب، فهمت؟ ولكن الا كنت كدير المشكل كيخليك. هذه قلتي لي هذاك اللي كان معاك عملوا له احتفال ولا غدا قالوا لك؟ هذاك ديما فهمت، ديما كيهضروا معاه كيقولوا له منع الشيطان، وفهمت هو كيبقى يجريسي وما كيحشمش. عمل عقلك ما تعملش عمل عقله، فهمت؟ ديما كيقولوا له عمل عقله وما كيعملش عقله. واليوم وسخوا له الطريق، البارح داروا له فيشطا، حتى داروا الفيشطا وداك الشيء قالوا لك وصلت 18 هيا الشارع ما عندكش السايق شي بيسو بار ولا ندبروا لك حتى 21 عام ولا. كيفاش هو معاهم في ال centro؟ قالوا لك هو كان معاهم في ال centro. كان كيعمل مشاكل، كان كيعمل مشاكل وديما داير المشاكل، ماشي راه بزاف منه هو تما كامل. والدري هذا اللي كنعرف انا بعدا كان كيعمل مشاكل، دار سميتو مشى لل piso عاوتاني، عطاوه piso ديال mayores، عمل piso mayores عاوتاني، ضربت من واحد عام معايا انايا، وهاد المرة كملت 18. السلام عليكم الدراري، سميتو كان معايا واحد الدري ضربت معايا عام piso، هو كان دار في ال centro كان مزيان، وفي الاخر دخل مع ال piso، والبارح داروا له فيشتا وخرج الشارع، لقاش هو ما كانش مزيان. عملوا له عيد الميلاد. عيد الميلاد جابوا له ديك الحلوة، راك عارف كيضربوا له الوجه. المهم كان معايا في ال centro، كان معايا في ال centro نهار الاول وكان ضريب، دابا ولا معايا في السايق ضرب عام. كي فهمت كيخرج بالليل ما كيدخلش بكري، ما كيجيش بالساعة ديالو، وكيبقى يشفر وما خدامش، كيوسوسوه الدراري بزاف. والبارح عطاوه الشارع الزنقة ما كان لا وراك لا والو. المهم هذا هو الخبر اللي كنت نوصل لكم انايا. يعني بنادم ما يعملش المشاكل بزاف. لا ما يعملش المشاكل، فهمت؟ بنادم اللي كنبغي الوراق ديالو يكون كيقيدوا له حساب، كيسجلوا له شنو كاين كاع. الدراري هما اللي كيوسوسوك وداك ما خصك راك جاي انت بوحدك، راه ماشي جاي معاك شي واحد. نهار اللي كنتي كتريسكي كيريسكي معاك شي واحد، جيبها بنفسك، وحتى انا خصك تجيبها بنفسك، ماشي بنادم وسواس وداك الشيء ديال التباعه والحاليه والعنصريه وما كتحملش الحساب. لا فيناش ديك الحساب، ما فيناش الحساب اخونا. صافي تشرب، صافي الكاش ديالك. خصها العوينة تشرب كما قال واحد. شدوا هاد القنطرة. المهم وقوتي تهلا. برشلونة هي هادي، هادي هي برشلونة، والناس بزاف هي. الدنيا واعرة غير بنادم يولد عقلو. حق الجامع ما كايناش هنا، تفتشوا للجامع ما كاينش هم اي حاجة. هذيك كتبيع ديك العقيق وداك الشيء. المهم هاد ال centro comercial بزاف كيبيعوا بزاف الحاجات رخاصين غاليين اللي بغيتو. بارسا على حسب الجيب ديالكم. بارسا اللي كيقولوا لك احنا بارسا. يلا المهم شكرا لكم كاملين الدراري اللي ديروا الجرس ومتابعينا، تعاونونا بال like و partage وكذا. ها بارسا فنية. like like. المهم الدراري اللي بغانا يدير like، اللي ما بغاناش dislike. يلا.